Monsieur Rachid, bon retour à Constantine. Vos premières impressions sur ce résultat et votre premier résultat à l'extérieur ou avec le CSC? Bon, bien sûr, quand tu as trois points de l'extérieur, ça va être une chose belle. Bon, qui a commencé le match normalement dans 4 heures, nous pouvons faire la différence. ومن بعد خلينا يعني الحراش دخلت في الماتش وحنا ولينا شوي لورا ملاجنا مشاكلكم في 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 الوقت هذاك في لابوز لا ميتون هضرنا مع بعضنا قلنا يسحق نقعدوا شويه الفوز ما نقعدوش ديما لورا لاخاطرش نجبدوهم ميم هما عندهم دي زوكازيون مي لي زوكازيون ديالنا حنا بلو نت سيرتو خطرتين فوق في لابار و يفو سا قدر اللي كان يعني شاف بيان يقدر يماركي الهدف دون انسومبل انا فرحانين سيرتو بور لي 3 بوان على الاكستيريور باش يعني دوك الكلاسمون تاعنا يكون اليز باش نكونوا مرتاحين المقابلات اللي راهم جايين بارك الله فيك.